وطلع لي واحد ال message تما. اخوان السلام عليكم، انا جبت لكم واحد ال plan ما غتبقاوش تخسروا فيه فلوس على الطوموبيلات ديالكم، يعني هذه من واحد الجهة ومن واحد الجهة واحدة اخرى غتبقاو تكونوا عارفين، يعني الا طرا لكم هذا المشكل هذا غادي تفكوه بلا ما تمشيو عند داك التريسيان وتخلصوا له الفلوس. باش نهضروا على واحد القضية، هو ان داك التريسيان من حقه يطلب لكم الثمن، حيت هو عارف ديك الشيء وكيطبقوا، يعني تعلموا وكيعدلوا في الطوموبيل، وتا انت من حقك انك تخلص له الفلوس حيت غيصلح لك. لهذا الاخوان ما تبقاوش تقولوا لا واحد التريسيان الى اخره، ممكن جبت حتى شي تريسيان. المهم نكملوا هذا المشكل هذا ملي كيطرى لك في الطوموبيل. كما كنعرفوا الطوموبيلات nouveaux كاملين فيهم هذه القضية هذه، يعني انت ملي كتكون لداخل في الطوموبيل ديالك كتطلع، فاش كتحرك كتمشي شنو كيطرى للبيبان؟ شوف معايا، كنجيو للطوموبيل، طلع للطوموبيل، ها انتم غير كديماري الطوموبيل ديالك كتمشي واحد المسافة ديال واحد 10 المتر هيداك ولا المهم واحد 20 متر، يعني غير كتكسيري على الطوموبيل ديالك مزيان، شنو كيوقع للبيبان بربرا؟ هاد القضية هادي كتشد، والناس مع الوقت هاد القضية هادي ما كتبقاش خدامه، يعني كيبقى يقلع وقف قلع وقف، المهم كديزاكتيفا راسها، كيمشي عند التريسيان ممكن يخلص ليه الفلوس ديالو ضروري باش يعدل له هاد القضية هادي. فاليوم ان شاء الله غنعطيكم الحل ديالها باش تشوفوا ان انا غنعمل première، نهبط frein ديال اليد الصمطه ديالي، شوف انا غنمشي، ها هي غتشد، شفتوها شدت، انا غادي نوقف. اشنو كيطرى للناس بالضبط؟ انا غنوقف، ها غنبقى ساكن، طلع لي واحد ال message تما. المهم مع الوقت كديزاكتيفا، الا طلع شي دري صغير ولا شي ولد وبقى تاكي ما كتبقاش خدامه. ها انتم دابا واخا غنقلع، ها هي بلاتي باش نفتح الباب ديالي، يعني انا عاد ركبت في الطوموبيل غادي نقلع، شوف واخا غنمشي ها كاع ما تشدت. ها انتم الاخوان اللي طرا ليه هذا المشكل هذا ساهل وبسيط، غادي يطلع للطوموبيل ديالو، ها فتحوا الباب بعدا، يعني بحال اللي عاد طلعنا غادي نبقاو تاكين هنا، شوف غنتكي، ها وجا لي message بان راه تفعلت هذه القضية هذه. ثم الاخوان المهم ها هي دابا خدامه، ملي جانا ال message فتح الباب كما قلت لكم ونشدو، دابا ها هي تصطفات، يعني normalement خصني غير نقلع يتشدوا البيبان. ها انتم دابا غنقلع، ها هي خدمت، ما خسرت فلوس ديالي عند تريسيان، ما نزلت فلوس، ما عملت حتى حاجة. لهذا الاخوان انا وريتكم الطريقة كيفاش انكم اكتيفيو وديزاكتيفيو ال seguro ديال الطوموبيل ديالكم، احسن ما تمشي تنزل واحد 100 درهم ولا واحد 150 درهم. وكاين واحد النوع ديال التريسيانات اللي كيكثروا الهضرة، فهذوك راه كيطلبوا الثمن زايد. المهم لهذا الاخوان استفدتي من المعلومة، ما فيها بس انك تبارطاجيها، واخا كنعرف بزاف ديال الناس كيتفرجوا كيطلعوا. المهم تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.